يا سيدي عبد الرؤوف البندقجي مفلس تماما. أنا لا عاد بدي أحمد ولا عاد بدي غيره. ريهام بلا قلة عقل، أنت أختي وما في حدا بالدنيا أقرب لي منك. متضايق على السنين اللي راحت قدام عيوني، متضايق على عمري اللي انسرق. صدقني بابا راح تندم، وراح تندم كثير، بس تعرفون على حقيقتهم. هذا الزلمة قولا واحدا عم يغسل، عم يدور على كل شيء له علاقة فيك. يارا يا ريت لا بقى تحكي معي ولا بقى تتعاطي معي، لا من قريب ولا من بعيد.